في كل عام ومع اقتراب عيد الأضحى كتبدا قصة ماشي كلشي كيهضر عليها. قصة الشناقة. الناس ما عندهم لا فيرما لا تمارة، لا صهير مع الخرفان، ولكن كيعرفوا مزيان فين كاين الربح وكيفاش يستغلوه. كيمشيو عند الكساب قبل العيد باسابيع، كيشريو الحواله بثمن رخيص حيت الكساب محتاج يبيع ومضغوط بالوقت وبالمصاريف، ومن بعد كيخزنوا الحواله وكيتسناو حتى كيقرب العيد وكيطلع الطلب، وهنا كيبدا اللعب الحقيقي. نفس الحواله اللي كانت ب 1800 ولا 2000 درهم كتولي في رمشة عين كتباع ب 3000 و 3500 درهم. علاش؟ حيت الشناق ما كيبيعش وانما كيحتكر. والاخطر من هذا الشيء ان البعض منهم كيتفقوا بيناتهم باش ما يهبطش الثمن، والمواطن ما كيبقاش عنده اختيار. أسرة كاملة كتبقى حيرة قدام السوق، ولد صغير كيتسنى الفرحة، وأب كيقلب على حل، وأم كتحسبها 1000 مرة. واش هادشي تجارة ولا استغلال؟ الكساب كيضرب تمارة العام كامل، ولكن الربح الكبير كيمشي اللي ما دار حتى مجهود. السوق ولات لعبة، والخاسر فيها دائما هو المواطن البسيط. السؤال اللي خصنا نطرحه اليوم، حتى لمتى غيبقى هذا الوضع مستمر بحال هكا؟ خليوني الآراء ديالكم في التعليقات، وما تنساوش القاعدة الثلاثية: جيم وكومنتير وبارطاج باش الفيديو ينتشر على أوسع نطاق. وتحياتي للجميع.